اسمع، كان مازلت تجيني طفل وتقول لي راني قبيح، اقسم بالله ما نحشي فيك زبي، اصلا نيكولك في زعكتك. اسمع مدام هيفا، واش تحب؟ شنو يصير لها؟ شنو احلى position عندك مدام هيفا؟ انا اختي نحب البقوري، انا عندي زعكه كبيرة. تحب البقوري، تحبوا يدخلها في السرمة بقوري. ليه؟ وزيد اسمع واش قاتلك، ومدام هيفا وبالاحترام يحكوا مع بعضهم زادا. اي. يبدا البقوري. عندها اي. زعكة كبيرة في البقوري. اما لازم يبدا كبير وطويل باش طويل وكبير لازم. يعطي يعني في الرحام، فهمت؟ يعطيها في زكة بقوري قبل ما وتقلب نعيدها. المعدة، يضرب في المعدة. لا، مش اي بقوري، راهو مش معناها تتقلب بقوري كاو، فما des positions زاده في البقوري، هكا تقلبوا كي تقلبوا كي مع ترمتك وتعمل position هكا بنينه، مش هكا انت تدور وترمي روحك تبدا بخيله. زاده فما بنات راهم اللطف يا ربي، تبدا تبدا يهز تتنفهم. فيها، تدور بالسيف، تتحرك بالسيف، حتى توحويحه ما توحوحش، تبدا مطيشه مطيشه، ما هو تحركوا تحركوا، راهو الطاقة باهيه، تحركوا نيكوا، تبدا مطيشه بالسيف، ما يهز فيك، تي هو يفشل. شنو؟ هو مسكين يعلم بربي العبوا حاله. sport، العبوا sport، العبوا sport، خففوا رواحكم، يزيو من السمن، نحيو كروشكم زادا. شنو؟ اي ويني مدام نورة؟ غدوة نسمعكم مدام نورة ايش تحب. مدام هيفا تحب البقوري، غدوة نسمعوا مدام نورة واش تحب. ما تفهمين يا جماعة؟ ميزات تجيني طفلة تقول لي راك فاسد وزبي ورسم ميمتي ريتها كراستي من حاول نيك في راسك وندمغك بها. اسمع لي، اسمع، انا كد مخب كرز. هاي برا اخوي، السلام عليكم. برا، صح عليك يا مدام هيفا وصح عليك في البقوري، وحوحي بالباهي.